بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأستاذ دريس الطرالي، الكاتب العام للهيئة الوطنية للعدول، رئيس المجلس الجهوي لعدول محكمة السيناء في بني ملال. هذا اللقاء التواصلي اللي تقام هنا في منتجع أوزود في دائرة المحكمة الابتدائية بأزيلال جاء في سياق اللقاءات التواصلية التي دأب عليه المجلس الجهوي من أجل ترسيخ ثقافة التواصل، كذلك من أجل معرفة كل المعيقات والمشاكل العالقة، وكذلك بالتحسيس بالوضعية التي يعاني منها السادة العدول أو يعاني منها الجسم العدلي ككل. إذا جاء هذا اللقاء من أجل التحسيس كذلك بمحطة نضالية اللي خداها على العاتق ديالو المكتب التنفيذي، واللي كان فيها مقرر أنها تكون محطة نضالية من أجل مطالب مفصلية في ملف السادة العدول. لهذه المطالب المفصلية اللي كانت لمدة ديال 10 سنوات منذ تأسيس الهيئة الوطنية، وحنا تنطالبوا بعدة مطالب الوزارة الوصية اللي في شخص وزارة العدل، وكان فتحنا مع حوار وما لمسناش واحد الإرادة حقيقية للإصلاح والتغيير، بحكم أننا تنطالبوا بمنظومة قانونية وفق وفق المرجعية الدستورية، وفق كذلك ميثاق إصلاح منظومة العدالة، وهذا الشيء بجميع المنابر طرقنا له على أساس أننا نرتقي بالمهنة بإيجاد قانون وضعي لا يجمع بين ما هو خط أحمر وما هو خط أخضر. إذن جميع المطالب هي مطالب مشروعة، مطالب دستورية، مطالب حقوقية، مطالب قانونية، ومن بين هذه المطالب تنطالبوا بقانون يكون ملائم لعمل السادة العدول على غرار باقي القوانين المكلفة بالتوثيق. إذن هذا الأمر هذا خلق نوع من الاستياء لدى الجسم العدلي، وأثر بشكل كبير حتى في العمل ديال السادة العدول، بخصوص أن قانونهم بقى حابيس وزارة العدل منذ سنة 2010، وحنا تنتحاوروا في هذا القانون. بحال هذا القانون ما عرفت شنو فيه، هو قانون وضعي قابل للتغيير، قابل حسب الأزمنة حسب الأمكنة. إذن تنطالبوا بهذه المطالب هذه أنها ترسخ وفق مقاربة دستورية حقوقية قانونية. كذلك من أجل تنوير الرأي العام أن هناك بعض المسائل التي تغيب عن الرأي العام، أن مهنة العدول هي صاحبة الحق والولاية العامة في التوثيق، أنهم يوثقون جميع المعاملات ولا يختصون بمعاملة على أخرى، بل جميع ما يتعلق بالأحوال الشرعية والمعاملات المالية والمعاملات التجارية، كل ما لا يخالف القانون والنظام والشرع. إذا السادة العدول هم أصحاب الولاية العامة في التوثيق، وهذا الأمر هذا دفعنا أننا نطالبوا بمطلب ديال تغيير الاسم الخاص بنا قانون ديالنا، لأنه قانون خطة العدالة هو قانون متجاوز، بحكم أن خطة العدالة كباقي الخطط السابقة، خطة القضاء، خطة الحسبة، خطة الإفتاء، كلهم تغيروا الاسم ديالهم الأسماء الحقيقية الآن، وخطة العدالة ما زالت ينظر لها نظرة دونية، نظرة نمطية، نظرة لا تسير للواقع، لا تسير الحدث، لا تسير المشروع الرقمنة. وهذا اللي الحمد لله اللي خلانا أننا في المكتب التنفيذي أننا نلمسوا نبض القاعدة، وأننا نواصلوا بالتواصل ديالنا معها من خلال هذه المشاكل، ونسطروا هذا البرنامج النضالي اللي هو في حقيقة برنامج تكلفوا به جميع الرؤساء من أجل تنفيذ هذا المقرر الخاص بالمكتب التنفيذي، والتواصل مع القاعدة والتحسيس ديالهم والتجاوب ديالهم ومدى تقييم هذا الإضراب على المستوى الوطني. كذلك كاينين محطات نضالية أخرى، وهي محطات نضالية تصعيدية في حالة عدم تجاوب الوزارة مع المطالب ديالنا المشروعة. إذن هذه الأمور كاملة خلتنا أننا نتواصلوا مع السادة العدول ونوصلوا حاليا لهم هذه الوضعية اللي تعيشها السادة العدول، تعيشها الجسم العدلي في غياب قانون يتلائم والمقتضيات الدستورية يتلائم وآليات الحكامة الجيدة. هذا الأمر هذا بشكل كبير حنا بغينا نتواصلوا مع الرأي العام باش يعرفوا هذه المطالب ديالنا، ما تنطالبوش بشي حاجة اللي مثالية ولا خيالية، تنطالبوا كباقي المهن بتحقيق المساواة، بتحقيق مبدأ تكافل الفرص، بتحقيق القطع مع أشكال التمييز، لأن القانون ديالنا قانون ما فيش الآليات الدستورية غير منزلة فيه. كذلك أننا بصدد أن حدث تاريخي بارز بولوج المرأة العدل، وطبقا للتعليمات السامية الملكية كان هذا الحدث خاصو كان يتخذ بعين الاعتبار من طرف الوزارة الوصية في ظل التعليمات الملكية السامية اللي أعطتها أهمية، وأنها أعطت تعليمات السيد وزير العدل بتسهيل ولوج المرأة. إذا تنصيبوا أن تنوجدوا أن المرأة ولجت المهنة في غياب قانون يلائم ويسهل لها أرضية العمل وأرضية الاشتغال. إذا هذه الأمور كاملة هي في نفس في حقيقة الأمر خلات نوع
من الاستياء، نوع من الاحتقان، نوع تنحسوا بان كاين غبن تشريعي، وحنا ما تنطالبوا الا بعداله التشريعيه، كاين غبن اجتماعي اننا تيسوقوا لنا واحد الصوره نمطيه. بالعكس حنا مهنه النخبه، مهنه الحكماء، مهنه رجال القانون، مهنه المهنه التي لها تسدي خدمات المواطنين، اننا حنا كمرفق عمومي تنسديو واحد الخدمه كباقي المهن القضائيه. اذا خاصنا حنا نتمتعوا بالامتيازات، ماشي نتكبلوا باصفاد ومقيدات اللي حال دون تطور هذه المهنه وخلاتها في واحد المراتب دونيه، وتنجيو نصيبوا مهن اخرى انها حاولت انها ارتقت بها وكانت الوزاره سهلت معها ولبات لها جميع المطالب ديالها. وخير مثال القانون المفوضين القضائيين انه خرج الوجود، وحنا قانوننا هذه سنوات خلت باقي راهين الوزاره الوصيه. ومن هذا المنبر هذا تناشدوا الوزاره الوصيه ان باش تفتح معنا حوار جاد ومسؤول في ايجاد جميع المطالب وحل جميع المطالب المفصليه. وشكرا. بالنسبه للحمايه الاجتماعيه كالتغطيه الصحيه والتقاعد والتعويضات على الابناء، واش كاين شي استثناء للساده العدول ولا كيتعاملوا بحال بقيه القطاعات الاخرى؟ هو حقيقه حنا كنا تنشدوا العداله الاجتماعيه، وحقيقه لمسنا في هذه الاتفاقيه رغم اننا كنا عندنا عليها مؤاخذات وكان ما يعاب على اتفاقيه التغطيه الصحيه، حرمتنا بعض الامتيازات الخاصه بالتعويضات على الابناء. وهذا خلفته هو نوع من الاستياء لدى الساده العدول بحكم علاش حنا ما نستافدوش كباقي حنا كمهنه كمرفق عمومي كوظيفه عموميه نستافدوا كباقي الوظائف، علاش نتحرموا من التعويضات ديال الابناء. بالاضافه كذلك ان تلاحظوا ان الاتفاقيه فيها عيوب، ان هناك اليات تعطات اليات جزريه ان تخاد على العدول عن طريق مجالس الجهويه، هذا خطا. والحمد لله حنا كنا تحاورنا مع وزاره التشغيل ومع المدير العام للضمان الاجتماعي، وقالوا لنا بان راه كل شيء يتعدل، كل شيء يتغير، وحنا بصدد النقاش في هذا الامر هذا. كذلك العداله الاجتماعيه، فما هو اجتماعي ان تنشدوه من خلال الوزاره الوصيه ان باش يجي في القانون ديالنا، وهذا هو الاساس، لان قانوننا ما تتوفر على عداله شرعيه، ما تتوفر على عداله اجتماعيه. في غياب امن مهني احنا مطالبين بتكريس الامن التعاقدي، وحنا ما متوفرينش على ابسط حقوقنا ديالنا، حقوقنا الدستوريه اللي هي المساواه نساوينا، وكذلك مبدا المحاسبه المقرونه بالمسؤوليه. هذه امور شتى خلاتنا ان نطالبوا بهذه المطالب هذه. بعض المطالب قد تصطدم بالدين، بحال اللفيف، بحال ماذا اعددتم تحقيق هذه المطالب؟ يمكن هذه مغالطات لمسناها من خلال بعض المتدخلين لدى الوزاره الوصيه. الوزاره الوصيه تتناقش معنا وعندنا متدخلين في القانون ديالنا ان تقول لك المجلس الاعلى العلمي انه ما جرى به العمل والعرف. وولوج المراه كيف قامت هذه الفتوى، على اي اسس اعتمدت؟ اذا على اسس الحداثه، على اسس الانفتاح، على اسس ان اسس الانفتاح على مذاهب اخرى. اذا احنا ما عندناش حاجه تلمس الشرع بتاتا. اللفيف المذهب المالكي راه فوق 2، واللفيف هنا ب 12، وحاليا في ظل الولوج مع كيف نتعامل مع مجلس العقود اللفيف. اذا هناك ارهاصات واكراهات الممارسه خصوصا العدل الذكر، وما بالك في ممارسه العدل المراه فيما يتعلق باللفيف العدلي. بالنسبه لولوج المراه لعالم العدول، واش هي مشاركه غير رمزيه ولا بدات المرأة تدخل؟ في حقيقة في غياب قانون لا يتلائم مع ولوج المرأة، عندما بقى ما وجدتش المرأة بمعنى الكلمة، أن المرأة العدل في حاجة ماسة إلى قانون يسهل ويعطي لها أرضية للاشتغال كمثيلاتها في باقي المهن القضائية. إذا هنا غياب المقتضيات الدستورية على قانون 603 ما عمره غادي يرتقي بالمرأة العدل المصاف المثيلات ديالها في باقي المهن القضائية. إذا حنا هذا الشيء كل شيء تنرجعوا المقاربة الشرعية، أن قبل ما تولج المرأة خاص يكون عندها قانون يكون أنه تسهل لها الأرضية، لأن المهنة ديالنا فيها صعوبات، مهنة ديال التلقي الفردي، مهنة كذلك التلقي الثنائي، أن كيفاش غتلقى مرأة ومرأة في غياب الآلية الضمانات الحمائية. إذا هذه الأمور كاملة حنا إلى ما تغيرش القانون ديالنا قانون 603 سنعتبره كامل ثغرات وقانون جامد لا يرقى إلى قوانين الحالية اللي تلبي الرغبة ديال المرأة والامتياز، تعطيها امتيازات في المهن في الاختصاص ديالها في باقي المهن. شكرا. شكرا. الشرقاوي المؤذن.
المجلس الجهوي لعدول استئنافية بني ملال، رئيس لجنة العلاقات الخارجية والتواصل بهذا المجلس. نحن الآن في هذا اللقاء وهذا الاجتماع الذي عقدناه هو لقاء تواصلي مع جميع عدول ابتدائية الزلال، دمنات ووزارة أفورار أيت عتاب تاقلافت بزو، من أجل تقريبهم من الصورة وللاستماع لمشاكلهم التي يعانون منها في المهنة، منها ما يتعلق بالمشاكل المهنية، منها ما يتعلق مع السادة القضاة، منها ما يتعلق مع السادة النساخ، منها ما يتعلق مع القانون المنظم للمهنة الذي هو قانون 016/3 الذي أصبح متجاوزا، ولتقريب جميع السادة العدول من مآل الحوار مع الوزارة الوصية بخصوص جميع النقاط والمفصلية التي تطالب بها الهيئة الوطنية في المكتب التنفيذي، ولتوضيح مجموعة من النقاط، وحيث استمعنا نحن كمجلس لمجموعة من التدخلات للسادة العدول، كل واحد أدلى بما لديه، ونحن إن شاء الله سنقوم بدراستها وسنعقد اجتماعا خاص بأعضاء المجلس لتدارس تلك المشاكل ووضع حل لها وتقديمها للجهات العليا قصد إيجاد الحلول اللازمة لها. وشكرا على البرنامج. والتوصيات هما مجموعة من السدود والعدول يطالبون بتسريع الوثيقة العدلية لدى السادة قضاة التوثيق، فمنهم من يشتكي من تعطيل الوثيقة العدلية، ونحن نطالب بتسريعها تكون مثلا في 48 ساعة أو على غرار باقي مهن التوثيق العصري، تسريع الوثيقة العدلية حتى يكون الخطاب والأداء والتضمين في أقرب الآجال الممكنة، ويستفيد المواطن من خدمات التوثيق العدلي حتى تكون في المستوى المطلوب. وكما يطالبون بإحداث المهنة، ومنهم ما يتعلق بالتغطية الصحية، حيث أن العقدة التي أبرمتها الهيئة الوطنية بخصوص التغطية الصحية مع المكتب الوطني للضمان الاجتماعي كان فيها نوع من الحيف في مجموعة من النقاط، منها ما يتعلق بالواجب، منها ما يتعلق بالحقوق، حيث أن مجموعة من السادة العدول بلغوا من السن العتية، من بلغ 65 سنة، وهم يطرحون علينا المشكل التقاعد، المشكل التغطية الصحية التي حددت في 350 درهم، إلا أن مشكل التقاعد لا زال مطروحا وفي طور نقاش كيف سيتم حل هذا المشكل، مع العلم كما قلت أن معظم السادة العدول كبروا في السن. أين الحل؟ أين التعويضات العائلية؟ ونحن الآن الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي يقوم باقتطاع تقريبا 876 درهم تقريبا شهريا لكل عدل، منها واجب التغطية الصحية وواجب التقاعد، ولكن المشكل ديال التقاعد لازال غير مفهوم، باقي فيه غموض في هذه النقطة هذه. الغموض كاين في الحياه الاجتماعيه بصفه عامه، في ذلك التعويضات العائليه. التعويضات العائليه لا زالت لم نتمكن منها. احنا الان التغطيه الصحيه فهي اجباريه، جميع الساده العدول تقريبا منخرطون في هذا النظام، وانا شخصيا استفدت من التعويضات، قدمت ملفات واستفدت من التعويضات العائليه باقي في طور النقاش، مسألة التقاعد حتى هو باقي في طور النقاش. وهناك
محطات نضالية سطرتوها؟ نعم، قمنا بمجموعة من المحطات النضالية سابقا أيام 18 19 20 من شهر ماي من هذه السنة، وقمنا بحمل الشارات من 10 إلى 17 ماي، وقمنا بإضراب ثاني يومي 1 والثاني من يونيو، وهناك محطات نضالية مسطرة بالمكتب التنفيذي سنقوم بتنفيذها إن شاء الله يوم 16 و 17 من هذا الشهر، للتعبير عن تمسكنا بجميع المطالب المفصلية التي نادت بها الهيئة الوطنية منذ 10 سنوات أو ما يزيد، منها رفع خطاب السيد قاضي التوثيق عن الوثيقة العدلية، التقليص من عدد الشهود اللفيف، توفير الحماية القانونية للسادة العدول، والتعجيل بإخراج قانون جديد يتعلق بمهنة التوثيق العدلي حتى ينسجم مع متطلبات السادة العدول ويحفظوا كرامتهم. ونحن سنواصل إن شاء الله هذه المحطات الإضرابية إلى حين تحقيق جميع المطالب، ولله التوفيق والسلام عليكم. في إرغام الدوائر المختصة على النزول والجلوس معكم على مائدة طاولة؟ نعم سيد، فهناك لجنة الحوار هي المكلفة بجميع اللقاءات مع الوزارة الوصية، حيث قامت بمجموعة من الاجتماعات المتتالية واللقاءات المتواصلة. كان آخرها اجتماع 4/5 من سنة 2021. في هذه الاجتماع أعلنت الوزارة أن النقط المفصلية فيما يتعلق بقضية التوثيق والنساخة وشهود لفيف هي نقط حمراء لا نقاش فيها لا تفاوض فيها، وهي في حد ذاتها مطالبنا الأساسية التي ننشد أو نطالب الوزارة المعنية بتحقيقها إن شاء الله. هل لأنها مرتبطة بالجانب الديني؟ الجانب الديني، المسألة تعود إلى المجلس العلمي الأعلى، حيث أن المجلس العلمي الأعلى تحال عليه هذه المسائل التي تتعلق أو لها علاقة بالدين، كمسألة اللفيف ففي سميتو في الجانب الفقهي اللفيف هو تقريبا مجموعة من الشهود لا تقل عن 12 شهيد، وما المسألة فلا تحتاج إلى مثل هذا الكم من الشهود، 6 شهود مختلطين نساء ورجال أو ذكور أو نساء كافي لتسهيل المساطير. فالمسألة تقتضي التحديث والتسهيل على المواطن من أجل الاستفادة من مصالحه تحقيقها في أجال معقولة. وهذا ما شكرا.